السلام عليكم. كيف حالك أرباب زين؟ كيف أنت؟ كله برابر زين. شوف أنا بطل جديد معك معلوم. هذا شوف كله خلاك جديد كده. كله قاعدين في دبي. هذا كابري موجود، بيبسي موجود، ماي تشويس موجود، كل شيء موجود. هذا هاي صوفي واحد موجود. هذا مال بيجامة واحد موجود. هاي صوفي واجد نمونة موجود. عشان اللون موجود. بعد أبيض واجد نمونة موجود معلوم. هذا جابل نور بيبسي جابان شيكوبو حمدان بعضه جاي ميد ان جابان. كل شيء موجود. هذا بعد أصوات بعد موجود جاباني. هذا بعد لمّة بعد موجود. هذا كله لمّة موجود. هذا كل شيء موجود. هذا حمدان هاي صوفي. هذا أبي صوفي بعد موجود. أبيات حمدان موجود. أصوات موجود. كل شيء موجود. شوف بعده جاي كتالوج. هذا سنسم حمدان coloring. هذا شوف واجد نمونة coloring موجود. هذا مني سبعة ديتاشا موجود. سبعة كلر موجود. سبعة لون موجود. هذا بعده موجود جاباني سنسم لمها منك بعد موجود. شوف كيف كلر مية مرة مية. هذا كله خلق زين مرة الباس جاي سيدا. هذا كلاسيك أوماني كله يمشي. كويتي انت تعال مني انا اعطي ديسكاونت ان شاء الله. انا محل جديد. انا اريد كاستمر ما يريد انا فوق كلام. انا اريد كاستمر بس. انا خبر مش انت تعال بعد انت صادق تعال مني يجي حياتها مرة ان شاء الله. انا بعد جارنتي حياتها زين واحد مرة. شوف بعد نفصل انت ما مشكلة معلوم. انا كله خلقها راكز ما مشكلة. انت تعال انت فاميلي مني جيب. هذا तो फाजी अना तो एगी इंशाल्लाह जन कुल्लू जन इंशाल्लाह ओके इंशाल्लाह अस्सलाम वालेकुम.